مصطفى. المشاكل راني معاك، il est interdit. انا بالك les deux cas اللي صراو لي c'est des clubs، c'est pas l'équipe nationale. اما la sélection nationale، باش تعرف، الماتش contre l'Égypte مهما كان مازال هذيك الحساسية entre les deux nations في ال football. بارك الله فيك. وصارت عده مرات، même en 2000، en 84 اللي شاف le match في la fin تاع وين خسرنا 1 but à 0، bagarre générale صرات داخل terrain هكذا. في بعض من الاحيان اذا باش تنوض بين les deux équipes وتشعل بين deux joueurs ومع داك تلحق les deux délégations، je préfère كي تحبس عند un joueur ولا deux joueurs par un acte pareil. انا كي نبدا نقيم ونقدر، parce que l'entraîneur قبل ما يكون entraîneur il est éducateur. هذه c'est une base اللي ما يعرفش هذا الشيء. حنا في الميدان تاعنا، في المهنة تاعنا، قبل ما تكون مدرب لازم تكون مربي. مربي. Parce que في الاخر le football ça a été toujours un espace d'éducation، un espace relationnel. يبقى انا ما قلتش باللي عنده الحق الناخب الوطني، ما قلتش باللي عنده الحق، ولكن قلت اذا باش تلحق زوج هذوك يقدروا ي provoquer une bagarre générale في la fin تاع الماتش، je préfère que يدخل ويدير basta. طيب، سمعنا اراءكم.